هذا الفيديو هو أسئلة عن نهاية وحدة الحركة. فخلنا ناخذ أول سؤال. ما المقصود بمصطلح السرعة؟ أول شيء راح نسويه إن احنا نحط القانون. فنتذكر المثلث الدي فوق، أما الفي والتي تحت. فاحنا نبي الفي نغطيها، فراح نقول الفي هي حاصل قسمة دي على التي. هذا احنا نقول عنه الصحيح أو الناتج. أما هذا البسط وهذا المقام. أنا بسألك سؤال، متى هذا يساوي هذا؟ سهلة، هذا يساوي هذا لما يكون المقام بواحد. إذن راح نعرف السرعة إن هي المسافة المقطوعة عندما يكون الزمن ثانية واحدة أو خلال وحدة الزمن، لأن وحدة الزمن هي ثانية واحدة بس. هذا هو تعريف السرعة. فإذن لما نعوض المقام وحدته اللي هو ثانية واحدة، هذا يعني أن الناتج راح يساوي البسط. السؤال اللي بعده، ما هي معادلة السرعة المتوسطة؟ السرعة المتوسطة ما تخبرك بتفاصيل الرحلة، فهي ال V average. راح ناخذ المسافة الكلية على الزمن الكلي. لاحظ أنه هو نفس القانون ما تغير. ال V وال T تحت، أما ال D فوق. انت غطي ال V راح يطلع لك أنه هو ال D على ال T، لكن شو الفرق؟ أن هذه المسافة الكلية وهذا الزمن الكلي. فالسرعة المتوسطة ما تخبرك عن السرعة عند أي لحظة، تعطيك نظرة كلية أو إجمالية. يقود بدر دراجته خلال ساعة ونص، بلغت السرعة المتوسطة لبدر خلال تلك المدة 16 كيلومتر على الساعة. لماذا لا يمكن أن تكون سرعة الدراجة 16 كيلومتر على الساعة طوال الرحلة؟ احسب المسافة التي قطعها بدر. الجواب على السؤال الأول أن لا يمكن أن تكون السرعة ثابتة طوال الرحلة. غالبا عند الحيوانات أول شيء يتحرك بسرعة عالية، بعدين تخف سرعته، وبالتالي هي سرعة متوسطة. والسرعة المتوسطة ما تقول لنا عن تفاصيل الرحلة، فما تقول لنا متى أسرع متى أبطأ، وما تقول لنا متى توقف. فلما نبي نحسب الحين المسافة اللي هو الجزء الثاني من السؤال، راح نقول أن المثلث الدي فوق والفي تحت والتي، يصير تبدل بينهم لأن الضرب عملية إبدالية. الحين احنا نبي الدي، فراح نقول ان الدي هي حاصل ضرب الفي بالتي. بس انتبه هني السرعة متوسطة حسب ما قال لي السؤال، وبالتالي الزمن راح يكون كلي، المسافة راح تكون كلية. فالحين تقدر تعوض الفي اللي هي 16 كيلومتر على الساعة، أما التي ساعة ونص. لاحظ أن الوحدة هذه راح تروح مع الوحدة هذه، لأن واحدة في المقام والثانية في البسط، ويتبقى عندنا الكيلومتر وهي وحدة المسافة. فهذا راح يعطينا أن المسافة الكلية هي 24 كيلومتر. احسب سرعة كل من الآتي. يقطع مسعود مسافة 200 متر في 25 ثانية، فنبي الإجابة متر على الثانية. بعدين تتحرك دودة مسافة 12 سنتيمتر في 6 ثواني، نبي الإجابة بالسنتيمتر على الثانية. تحلق طائرة مسافة 1800 كيلومتر في 3 ساعات، الإجابة نبيها بالكيلومتر على الثانية. نروح على أول نقطة. فمسعود راح يقطع مسافة، فالمسافة هي الدي 200 متر، والتي هي 25 ثانية. التي من كلمة تايم. المثلث اللي عندنا وهي بالسرعة، راح نقول أن السرعة
هي المسافة المقطوعة خلال زمن معين. المسافة 200 متر والزمن 25، فراح يعطيني 8 متر على الثانية. الحين خلنا نمسح هذا، خلنا نروح على رقم 2. الدودة هذه تتحرك مسافة دي 12 سنتيمتر، والتايم 6 ثواني. نفس الشيء، نحط المثلث، الدي فوق والفي تي تحت، نغطي الفي. راح نقول ان الفي هي المسافة المقطوعة خلال وحدة الزمن. المسافة 12 سنتي والزمن 6، فهذا راح يعطينا 2 سنتيمتر على الثانية. إذا تبي تعرف شلون صارت المسألة، فخلنا نتخيل أن هذه الدودة هذه تحركت من النقطة A إلى النقطة B، والمسافة كانت من النقطة A إلى النقطة B 12 سنتيمتر، وقطعت خلال زمن معين 6 ثواني. فإذا سرعتها كانت 2 سنتيمتر على الثانية. خلينا نروح على السؤال الثالث. تحلق طائرة، فخلونا نرسم. فلنفرض أن هذا مسار الطائرة، فالطائرة هذه راح تتحرك من A إلى B، والمسافة من A إلى B اللي هي النقاط الافتراضية اللي أنا حطيتها، قال لي إن 1800 كيلو في 3 ساعات. فإذن هذه هي الدي، هذه هي التي. راح نطبق نفس القانون. الفي هي المسافة اللي تقطعها هذه الطيارة خلال زمن معين، ف 1800 كيلو متر على التي 3 ساعات، راح يعطيني الإجابة كيلو متر على الساعة، وهذا اللي يبيه السؤال. فالإجابة راح تكون 600. نشوف المثال اللي بعده. احسب المسافة التي قطعتها قطة تمشي بسرعة 0.75 متر على الثانية لمدة 20 ثانية. أعطي إجابتك بوحدة المتر. باء شاحنة تتحرك بسرعة متوسطة 30 كيلو متر على الساعة لمدة ساعة بوينت 2. أعطي إجابتك بوحدة الكيلومتر. نروح أول شيء على ألف. A هذا المسار، وهذه القطة. القطة هذه كانت سرعتها 0.75 متر على الثانية من النقطة الافتراضية اللي أنا حطيتها A إلى النقطة B، والمدة 20 ثانية. بس راح نقول إن على حسب المثلث دي فوق والفي تي تحت، احنا نبي الدي. راح نقول إن الدي تساوي في تي. الفي 0.57 متر على الثانية مضروبة ب20 ثانية. لاحظ أن الثانية هذه راحت مع الثانية هذه، وتبقى عندي المتر اللي هي الوحدة الدولية للمسافة. فهذا راح يعطيني أن القطة قطعت مسافة 15 متر. نروح على بي. مرة ثانية هذا الطريق من A إلى B
والدائرة هذه هي الشاحنة. سرعة الشاحنة 30 كيلومتر على الساعة، والزمن 1.2. فالدي في تي، على فكرة كل مرة لازم تكتب القانون لأن عليه درجة. 30 كيلومتر على الساعة مضربة ب1.2 ساعة. الساعة هذه تروح مع الساعة هذه وتبقى عند الكيلومتر، وهذا هو المطلوب. فالدي هي 36 كيلومتر. احسب الزمن المستغرق لكل من الرحلات الآتية. يجري حصان بسرعة متوسطة 12 متر على الثانية فيقطع مسافة 180 متر. أعطي إجابتك بوحدة الثواني. تبحر السفينة بسرعة متوسطة 22 كيلومتر على الساعة، مسافة 187 كيلومتر. أعطي إجابتك بوحدة الساعات. هذا الحصان تحرك من النقطة A إلى النقطة B، والمسافة كانت 180 متر. أما سرعته اللي هي السرعة المتوسطة، بما أن السرعة المتوسطة يعني هذه الدي توتل 12 متر على الثانية. فنحط المثلث، الدي فوق والفي تي تحت. احنا راح نغطي التي لأن نبيها، راح نقول التي هي حاصل قسمة دي على الفي. دي 180 متر والفي 12 متر على الثانية. لاحظ ان هذه تروح مع هذه ويتبقى عندي ثواني مقام المقام بسط، فراح تطلع الوحدة الدولية اللي هي الثواني للزمن. فالزمن الكلي 15 ثانية. شلون عرفت ان الزمن كلي والمسافة كلية؟ لأن السرعة قايل لي السرعة متوسطة. حتى لو ما قال لي السرعة متوسطة أنا لازم أعرف أن السرعة متوسطة. شلون أعرف؟ لأن الحيوانات غالبا في أول السباق تتحمس تتحرك بسرعة عالية، بعدين لما تتعب تبطأ من سرعتها، وبالتالي السرعة هذه ما تخبرك بتفاصيل الرحلة. الحين نروح على البارت بي. البارت بي هو عن سفينة. هذا البحر والسفينة، هذا شراع السفينة. السفينة راح تتحرك من النقطة A إلى النقطة B. فقال لي إن السرعة المتوسطة اللي هي 22 كيلومتر على الساعة، أما المسافة من A إلى B 187 كيلومتر. فراح نقول إن الزمن D على V، الدي اللي هي 187 والفي 22. طبعا هذه كيلومتر وهذه اللي تحت كيلومتر على الساعة. هذه تروح مع هذه، والمقام المقام بسط. الساعات راح تصعد لفوق فتعطيني وحدة الزمن بالساعات. هذا اللي هو يبي يطلع 8 ساعات ونص عشان تقطع من A إلى B. اكتب معادلة التسارع. راح نسوي، نعرف أن تعريف التسارع هو التغير في السرعة خلال فترة زمنية معينة. أذكرك بالمثلث. الدلتا في يعني V minus U هي نفسها، والA تحت والT تحت. يصير تحط الT أو الدلتا T. فالدلتا في اللي هي الفي ناقص اليو على التي. فإذن هذه هي المعادلة.
بدأت سيارة من السكون ثم تسارعت إلى أن وصلت سرعتها 50 متر على الثانية في مدة 5 ثواني. اذكر المقصود من بدأت السيارة من السكون، بعدين احسب تسارع السيارة. خلنا نرسم ونفهم من خلال الرسم. هذا الطريق، هذه السيارة، سيارة انطلقت من A، هذه نقطة افتراضية من عندي، ووصلت إلى B. قال لي في زمن قدره 5 ثواني. سرعة السيارة 50 متر على الثانية. بدأت السيارة من السكون، يعني سرعتها الابتدائية اللي هي عند الA، وبالكتاب يرمز لها بالرمز U، يعني سرعتها الابتدائية 0، ما لها سرعة ابتدائية. أما معنى إلى أن وصلت سرعتها 50 متر على الثانية، هذا يعني أن السرعة النهائية وهي عند البي 50 متر على الثانية. أذكرك بمثلث التسارع، V minus U فوق والA والT تحت، يصير تبدل بينهم لأن الضرب عملية إبدالية. فإحنا نبي التسارع، راح نغطي الA، راح نقول الA تساوي V minus U على دلتا T أو T، نفس الشيء. الV اللي هي السرعة النهائية 50 ماينس السرعة الابتدائية، قال إن هي بدأت من السكون يعني 0، على الدلتا T اللي هي 5، فراح يعطيني 10 متر على مربع الثانية. وهذه هي الوحدة الدولية للتسارع. على فكرة التسارع لها مصطلح ثاني يسمونها العجلة. إذا تخربطت بين ال V وال U تقدر تقول V2 ناقص V1 على دلتا T. تغيير في الرموز ما راح يغير من النتيجة. يسير قطار بسرعة ثابتة مقدارها 45 متر على الثانية، ثم زاد القطار من سرعته خلال 30 ثانية، ووصلت سرعتها إلى 60 متر على الثانية. احسب تسارع القطار. أول شيء راح نسويه إن احنا نرسم هذا الطريق، والدائرة هذه تمثل القطار، راح يتحرك من نقطة A إلى النقطة B، وهو يبي التسارع فيبي الA، لكن السرعة الابتدائية اللي هي U عند النقطة A كانت 45 متر على الثانية، أما السرعة النهائية واللي هي عند النقطة B 60 متر على الثانية، وخلال فترة زمنية 30 ثانية. مثلث تغير في السرعة فوق اللي هي ال V minus ال U، أما ال A وال T تحت. احنا نبي التسارع. التسارع هو التغير في السرعة خلال فترة زمنية معينة. تغير في السرعة، السرعة النهائية 60، والسرعة الابتدائية 45، والدلتا تي اللي هي 30. هذا راح يعطيني 0.5 متر على مربع ثانية. يبلغ تسارع دراجة نارية 8 متر على مربع ثانية. احسب الزمن الذي تستغرقه هذه الدراجة لتزيد سرعتها من 26 متر على الثانية إلى 44 متر على الثانية. هذا الطريق، وهذه هي الدراجة. والدراجة هذه راح تتحرك من A إلى B في سرعة
فالسرعة الابتدائية 26 متر على الثانية. أما السرعة النهائية اللي هي 44 متر على الثانية. أما التسارع من A إلى B معطيني 8 متر على مربع الثانية. يبي الزمن اللي تقطع الدراجة من A إلى B. مرة ثانية المثلث، فوق V minus U تحت AT. احنا نبي T، راح نقول الزمن هو تغير في السرعة على التسارع. الV السرعة النهائية 44، السرعة الابتدائية 26، والتسارع 8. فراح يعطيني 2.25 متر على مربع الثانية. دون رموز التمثيلات البيانية. 1 جسم تسارع 0. 2 جسم يتباطأ ثم يتحرك بسرعة ثابتة. 3 جسم له تسارع ثابت. 4 جسم يقطع المسافة نفسها في فترات زمنية متساوية. 5 جسم يتحرك بسرعة ثابتة ثم يتسارع. أول شيء لازم تعرفه أن ميل ال VT يعطيك التسارع. شلون أعرف؟ الميل فرق الصادات، والصادات اللي هي في هذه الحالة V على فرق السينات. تغير في السرعة خلال وحدة زمنية معينة أو خلال فترة زمنية معينة يعطيك التسارع. إذن التسارع هو ميل المنحنيات هذه. تسارع 0 قلنا التسارع هو الميل، فلازم يكون الميل ب0. أي منحنى يكون ميله 0؟ المنحنى الذي يكون ميله 0 اللي هو خط مستقيم. نعتبر أن هذه A وهذه B وهذه C، هذه الرسمة D. فإذن الجواب على السؤال الأول اللي هو الرسمة B. وتقدر تتأكد من هذا بنفسك. فلنفرض أن السرعة هذه عند 10، فتسارع هو السرعة النهائية ناقص السرعة الابتدائية على دلتا T. لاحظ ال V ما تغيرت، فال V النهائية، فلنفرض أن هني ال V النهائية وهني الابتدائية، ف10 ناقص 10 على دلتا T راح يعطيك 0. فعشان كذي الميل ب0، فما في تسارع. رقم 2 جسم يتباطأ ثم يتحرك بسرعة ثابتة. لازم تعرف أن الخط الأفقي ميله ب0. لما أصعد بالخط شوية فوق راح يكون 1، أصعد زيادة راح يكون 2، أصعد أكثر وأكثر اللي هو 3، وهكذا. والعكس صحيح، -1 راح يكون بهالطريقة هذه، -2 الميل منخفض أكثر، وهكذا. نشوف المنحنى هذا. احنا راح نبتدي من الأصل بعدين نتحرك في هذا الاتجاه، فراح ناخذ نقاط عشوائية. راح نبتدي من هني. لاحظ أن الميل سالب، الميل أيضا سالب، لكن لاحظ أن سالبية الميل قاعد تقل، سالبية الميل قاعد تقل. فآخر شيء لاحظ أن الخط صار أفقي. فإذن أول شيء تباطؤ لأن الميل سالب، وبعدين صار أفقي يعني السرعة ثابتة لأن الميل الأفقي هو ب0، ولما تكون السرعة ثابتة يعني التسارع ب0، عشان كذي ما في ميل. لكن أنا بسألك سؤال، هل هني تباطؤ منتظم ولا غير منتظم؟ لأن ميل كل نقطة يختلف عن الثانية، فهني التباطؤ غير منتظم. دي جسم له تسارع ثابت. احنا قلنا ان ميل ال VT يعطيك التسارع. تسارع ثابت يعني ميل ثابت. لاحظوا وياي، اخذ نقاط عشوائية. لاحظوا ان الميل موجب، الميل موجب، كل ما تتحرك هالناحية الميل موجب. لاحظوا ان
كل النقاط لهم نفس الميل، الميل هني ثابت يعني التسارع ثابت. فهذه A. 4 جسم يقطع المسافة نفسها في فترات زمنية متساوية. أتوقع هذا تعريف شنو؟ السرعة الثابتة تعريفها أن الجسم يقطع مسافات متساوية بأزمنة متساوية. فالسرعة ثابتة يعني الميل بصفر. ما هو المنحنى اللي ميله بصفر؟ اللي ما له ميل، اللي هو هذا. فهني راح نقول أيضا بي. نروح على 5. جسم يتحرك بسرعة ثابتة ثم يتسارع. سرعة ثابتة يعني ما في تسارع أول شيء، فالميل بصفر، بعدين يتسارع. لاحظ هذه الرسمة. فعلا من هني إلى هني كانت السرعة ثابتة، ما في تسارع، الميل بصفر. أما هني من هني إلى هني الميل موجب وبالتالي في تسارع. إذن هني سي. احسب تسارع السيارة بين النقطتين A و B على التمثيل البياني. باء استخدم التمثيل البياني لحساب المسافة التي قطعتها السيارة بين النقطتين ألف وباء، النقطتين باء وجيم. ميل المنحنى VT هو التسارع. التسارع هو الميل، والميل هو فرق الصادات، وعلى المحور الصادي الفي على فرق السينات. دلتا في يعني الV2 ناقص الV1 على الT2 ناقص T1. أي دلتا النهائي ناقص الابتدائي. لاحظ أنه هو يبي من هني إلى هني، قال لي من ألف إلى باء. النقطة عند ألف هي 0 و0، أما النقطة عند باء، الباء ثلاثيها السيني 25 ولها ارتفاع 15، فهذه أحداثيها الصادي. لو عرفت أحداثيها السيني، لاحظ أن كل مرة قاعد نصعد 5. ف هني 5 10 15 هني 20 و25. فأنت لما تنزل راح تلاقي أنه يلتقي عند 25. فهذه هي T2، هذه الV2، وهذه T1، وهذه الV1. فخلونا نعوض الحين. الV2 اللي هي 15، الV1 0، الT2 اللي هي 25، والT1 0. فالتسارع راح يعطيني 0.6 متر على مربع ثانية. أما من باء إلى جيم لا يوجد تسارع لأن السرعة هني ثابتة، فالميل بصفر. بعدين الجزء الثاني من السؤال يبي المسافة. المسافة تنوجد لما أضرب المحاور ببعضها البعض. شلون أعرف؟ لاحظ لما أضرب الفي بالتي أو العكس التي بالفي، خل أعوض بالوحدات. الفي وحدتها متر على الثانية، أما التي وحدتها الثانية، فهذه تروح مع هذه، يتبقى عندي المتر، والمتر هي الوحدة الدولية للمسافة. إذن المساحة تحت المنحنى راح تعطينا المسافة. أول شيء راح أسويه إني أنزل خط، وأنزل خط عند كل مفصل من المفاصل. فلاحظ أن الخط هذا يلتقي مرة على محور السينات عند 25 ومرة عند 60. لاحظ أنه كون لي مثلث ومستطيل. راح نسمي المساحة تحت المنحنى للمثلث D1، أما هذه راح نطلق عليها D2. فلازم نحسب الD1 ونحسب الD2 بعدين نجمعهم مع بعض عشان نطلع المسافة الكلية D total، لأنه هو يبي من A إلى B وبعدين من B إلى C. على فكرة بالسؤال مو طالب D total، لكن خلينا نصعب السؤال. لنفرض أنه هو يبي المساحة تحت المنحنى من A إلى C اللي هي من ألف إلى جيم. فراح نحط أن D1، أو خلينا نغير لون، D1 اللي هي المثلث
ولازم تعرف قانون المثلث، المساحة هي نص القاعدة بالارتفاع. هذا المثلث القائم. القاعدة نلاحظ أن هي 25 اللي هي هذه المسافة كلها. أما الارتفاع اللي هو هذا كله، ارتفاع 15 تقدر تتأكد. فدي 1 187 ونص متر. الحين خلينا نروح على الدي 2. الدي 2 مستطيل، والمستطيل مساحته طول ضرب العرض. الطول اللي هو هذا، انتبه تقول لي 60، الإجابة خطأ. الطول ليس 60 لأن أنت ما بديت من الأصل، أنت بديت من 25. فايش راح نسوي؟ الطول راح ناخذ النهائي اللي هو 60 ونطرحه من 25، راح يعطيني الطول اللي هو 35 متر. أما العرض هذه المسافة كلها، أو هذا الطول كله وليست المسافة، الطول. فالطول ما تغير للعرض اللي هو 15 متر. إذا خلونا نعوض. ال 35 راح نضربها ب15، تعطينا المساحة تحت المنحنى اللي هي المسافة المقطوعة للرحلة الثانية أو الجزء الثاني من الرحلة. راح يعطيني 525 متر. إذا نبي نصعب المسألة راح يقول لك أبي المسافة الكلية. فالدي توتال هي دي 1 زائد دي 2. الدي 1 طلعناها 187.5، دي 2 525، وهذا راح يعطيني أن المسافة اللي قطعها الجسم 712.5 متر. إذن مسافة كبيرة. السيارة قاعد تقرب أن هي تقطع كيلومتر واحد، لأن الكيلومتر الواحد فيه 1000 متر. عبر عن الرحلة بالتمثيل البياني السرعة والزمن. ألف، بدأ القطار حركته من السكون بتسارع ثابت. باء، ثم تحرك بسرعة ثابتة. جيم، وبعد ذلك تباطأ حتى توقف. سم تلك المراحل الثلاث على تمثيلك البياني. إذن أول شيء راح أرسمه اللي هو المحور الصادي والمحور السيني. المحور الصادي الفي اللي هي السرعة، المحور السيني التي. قال لي بدأ من السكون، يعني بدأ من الصفر، فراح نبتدي من الأصل، فراح نبتدي من هنا. وقال لي أن التسارع ثابت. تسارع ثابت يعني الميل ثابت. متى يكون الميل ثابت؟ لما يكون كذي أو يكون كذي، لكن هني التسارع موجب يقصد فيه، فراح نستخدم هذا. راح نرسم من النقطة هذه خط لميل بهالطريقة هذه، بعدين تحرك بسرعة ثابتة. السرعة ثابتة يعني ما في تسارع، وبالتالي الميل صفر. والخط الأفقي وهو اللي ميله بصفر. بعدها يتباطأ يعني الميل سالب، وبالتالي راح ناخذ خط من النهاية هذه إلى المحور السيني أو محور تي. فبهالطريقة هذه لاحظ أن ميل هذا حاد. ليش طلع وياي حاد؟ لأن أنا ما مديت محور السيني، لو مادة كان طلع وياي بهالطريقة هذه. فهني الميل مو مهم لهالدرجة، لأنه ما ذكر لي أن هل التباطؤ هذا قوي ولا خفيف. إذا نبي نسمي المراحل، هذه المرحلة A،
هذه المرحلة B، هذه المرحلة C. شلون عرفت؟ لاحظ المفاصل. المفاصل هي اللي تحدد لك المرحلة عن الثانية، والمساحة تحت المنحنى راح تعطيك المسافة اللي هي D، المسافة اللي يقطعها الجسم. هني الميل موجب، هني ما في ميل، هني الميل سالب. هني السيارة تتحرك بتسارع، لا يوجد تسارع، تتحرك بتباطؤ. لاحظ في هذا السؤال معطيني جدول بين المسافة والزمن، ويبيني أرسم وأحدد السرعات. فأول شيء راح أسويه إني راح أرسم المحاور. فهذا محور الصادي، هذا المحور السيني. المحور الصادي إذا كان الدي تي، المنحنى يمثل الدي تي، فعلى المحور الصادي دائما المسافة اللي هي الدي، وهني قايل لي المسافة إن هي بالأمتار، فهني مفروض يحط بالأمتار. أما على المحور السيني دائما الزمن هي بالثواني. الحين خلينا نختار السكيل. أفضل شيء إني أختار بين هذه الأرقام 2 5 و10. أي شيء ينقسم على 10 ويعطينا عدد صحيح راح أختاره. على سبيل المثال لما أخذ 10 وأقسم عليها 2 راح يعطينا عدد صحيح اللي هو 5. لما أخذ 10 وأقسم عليها 5 راح يعطينا عدد صحيح اللي هو 2. فأقدر أنا أستعمل الأعداد هذه. لاحظ أن المحور السيني كل مرة قاعد يزيد تقريبا ب5، راح أختار 5. هني 5، بعدين 10، بعدين 15، بعدين 20، بعدين 25، بعدها 30، 35 و40. لازم أتأكد أن السكيل مالي يحتوي على أول نقطة وآخر نقطة، ولا راح يكون شغلي غلط. بالنسبة للمحور الصادي راح أبتدي بالاثنين. 2 4 6 8 10 12 14 16. الحين راح أحط النقاط. أول نقطة 0 0 اللي هي هذه. النقطة اللي بعدها 5 و2، هني 5 واصعد 2 راح تكون النقطة هذه. بعدها 10 و4، والنقطة اللي بعدها 15 6، النقطة اللي بعدها 20 6، 25 و6. لاحظ أن هني المسافة ثابتة، الجسم توقف ما قاعد يتحرك. بعدها 30 ونصعد ل9، بعدها 35 12، بعدها 40 15. الحين أقدر أوصل. لازم أعدل من الرسمة شوي لأن في خطأ. هالنقطة هذه راح أحركها شوي. الحين راح أوصل. لاحظ أن هذا خط مستقيم، مو مثل ما هو واضح بالرسم إنه خط مايل. وهذا أيضا خط أفقي مستقيم، وهذا أيضا خط مستقيم. ميل المنحنى دي تي، الميل اللي هو فرق الصادات، في هذه الحالة على محور الصادات الدي على فرق السينات. المسافة المقطوعة خلال فترة زمنية معينة، هذا تعريف السرعة. فالميل راح يعطيك السرعة. أول شيء يبي الميل للفترة من 0 إلى 15. V1 هو الدلتا دي على الدلتا تي. دلتا يعني النهائي ناقص الابتدائي. نفس الشيء بالنسبة حق المقام D2. لاحظ أن النقطة النهائية هي هذه،
أما الابتدائية اللي هي هذه لها أحداثي سيني وأحداثي صادي. الأحداثي السيني 15، لأنك لما تنزل راح تشوف أنها تسقط على 15. أما الأحداثي الصادي تشوف أنها توصل ل6. فهذه T2 والD2. أما هذه 0 0، لأن احنا بدينا من السكون، بدينا من الأصل، وهذه T1 وهذه D1. فخلونا نعوض. D2 اللي هي 6 ماينس 0، T2 اللي هي 15، والT1 0. فهذا راح يعطيني ان V1، وخلونا نكتب هني V1 راح يعطيني 0.4 متر على الثانية. نروح على V2، نفس الشيء. V2 دلتا D على دلتا T، D2 ناقص D1 على T2 ناقص T1. الحين من 15 من هني إلى 25، يعني لهني. لاحظ أن هذا خط أفقي، فعلى طول ما يحتاج أكمل بالحساب، على طول راح أحط الميل اللي هو الV 0. فهذه الV2 هني 0. ليش؟ لأن الخط أفقي، والخط الأفقي ما له ميل. وصير تتأكد، عوض. الD2 ما تغيرت، والD1 هي نفسها على T2 ناقص T1. 0 على أي شيء راح يعطيني 0. الحين خل نروح على المرحلة الأخيرة اللي هي من 25 إلى 40. خلنا نأخذ النقطة هذه لها أحداثي سيني وأحداثي صادي. أحداثيها السيني 25، لأنك إذا نزلت تحت تلتقي عند 25. أحداثيها الصادي عند 6، 25 و6. وهذه النقطة النهائية لها أحداثي سيني. لما تنزل تحت راح تشوف أن هي التقت عند 40. لما تتحرك في هذا الاتجاه راح تشوف أن هي التقت، انتبه مو عند 16، طالع الجدول عند 15. فهني النقطة النهائية بالجدول هي 40 15. فإذن هذه T1 وهذه D1، هذه T2 وهذه D2. إذن V3 دلتا D على دلتا T، النهائي ناقص الابتدائي. راح نعوض D2 اللي هي 15، والD1 اللي هي 6، T2 40 ناقص T1 اللي هي 25. هذا راح يعطيني V3 اللي راح تكون 0.6 متر على الثانية. خلصت المسألة. أجرت مجموعة من العلماء تجارب لقياس تسارع الجاذبية الأرضية. كانت حقول تجاربهم في أفريقيا وآسيا وأوروبا وأمريكا، وقد أجريت جميع التجارب عند مستوى سطح البحر. A. توقع قيم G التي حصلت عليها المجموعات الأربع وقارن بينها. B. اشرح توقعك. بالنسبة حق الجزء الأول اللي هو A، G ثابتة 9.8 متر على مربع ثانية، أو تقدر تقربها إلى 10 متر على مربع ثانية. G من كلمة جرافيتي، ويقصدون فيها تسارع الجاذبية الأرضية. فتسارع الجاذبية الأرضية نفسها عند المجموعات الأربع، فلأنهم كلهم على نفس الكوكب فالجي راح تكون نفسها، ما راح تتغير عند مستوى سطح البحر. الحين خل نروح عند باء. اشرح توقعك. فلاحظ أن القيمة هذه ثابتة اللي هي G، وهي 9.8. فكل التجارب كانت على الأرض، فراح يخضعون إلى نفس الجاذبية، وبالتالي راح يحصلون على نفس النتائج. إذا طبقوا كل تجربة بحذافيرها.